السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء أذى وهو السميع العليم. اليوم جيتكم بوصفة جد رائعة صحية 1000%. السمك بالأعشاب بطريقة حضرية عصرية سريعة سهلة وبثمن جد مناسب. صدقوني وجبة متكاملة ما فيها لا خبز لا اي شيء، لا صوص لا عطريه بزاف لا والو، داكشي رفيع. دونك هنا عندي السمك، انا خديت لي دوراد غسلتهم وشرحتهم، سا ديبون كل السمك اللي عجبو. انا خديت هذا متوفر عندي دوراد. هنا الاعشاب، هنا عندي زيت الزيتون وورقه الرند سيدنا موسى والملح الاعشاب اللي هي عباره عن انات وهذاك جدر ديال البسباس، بازيليك، وهنايا ايرب دو بروفونس راه متكونه من الزعتر وزعتره ويازير وبازيليك جو بونس، المهم 4 الاعشاب. وهنايا عندنا سيزونمون لا سيبوليت. دونك هادو مخلطهم كاملين، زيت الزيتون الملح وورقه الرند سيدنا موسى لوغيي وهاد الاعشاب مخلطين كاملين، خلطهم مزيان وبيهم باش كندهن هاد السمكات مزيان من الداخل ومن الخارج كما كتشوفوا. فوالا هنا كنضيف واحد فصوص الثوم نديرهم في السمك من الداخل. فوالا ومن بعد نفرش لهاد السمكات الكرافس، غسلته مزيان، هو اللي كنفرش في هاد المول. وكنذكر بان الكرافس كيتماشى 100% مع السمك، كيعطي واحد المذاق جد رائع جميل بزاف، غادي يعجبكم. وهنا كنزيد الحامض اللي هو ديجا مرقد عندي في زيت زيتون وورق الرند ولكن بدون ملح. كنعاود نضيف هاد الاعشاب. صافي هذا هو الطريقه فقط. وكنغطيه بابي كويسون، عاد بابي الومنيوم، لان كما كنعرفوا بابي الومنيوم مباشره ما خصو لا ما خصوش يقيس لينا الاطعمه لانه ماشي صحي. دونك كنديرو بابي كويسون، عاد نديرو بابي الومنيوم وندخلو الفرن 180 درجه. ويمكن يستحسن يطيب من الاسفل بالنسبه لك الفوق فيه فونتيلاتور، وكترجع عليه ديك الحراره والصهد من الفوق وكيطيب على مهلو، كيجي طيابو من داكشي رفيع. فوالا انا لقيتو. كندير بابي كويسون عاد بابي الومنيوم كما كتشوفوا. كنحاولوا بالفورشات نديرو واحد الثقاب. هنا كناخذوا البطاطس كنقطعها واحد المرصوات ونديرها في الماء، ماشي تسلق، غير تبدا الماء شويه بحال اللي غيطيب سي بون نحيدها، بلا انا عاد ندخلها في الفوغ، ما نبغيش بغيت تبقى لي صحيحه. وكان في هذا الاثناء كناخذ لي زونشوا كان عندي، كنصوتيهم فقط زيت الزيتون الملح والكمون. كما كنعرفوا كيطيبوا بسرعه، دونك غير كنصوتيهم. كنشوفوا البطاطا ديالنا واش بدا كيدير الماء يسخن بزاف، دونك كنحيدوها كنصفيوها وكنضيفوا ليها داك الاعشاب اللي بقات وشويه الزبده، خلطو مزيان ومباشره الفرن حتى هي. كنزولو ديك لي زونشوا اللي صوتينا. هنا في اثناء كناخذوا لي بلي هذاك الزرع كنغسلوه مزيان ونضيفوه لداك الماء اللي سلقنا فيه او طيبنا فيه البطاطس، تما يكمل حتى هو يطيب. كما كنعرفوا كيوجد حتى هو بسرعه. وكنخلطوه مع طوماط مطيشه مقطعه اطراف وزيت والزيتون والبصل والربيع، نديروا الزيت هذا زيت الزيتون والملح والابزار فقط. هذا هو السلطه. هنا اثناء كنشوفوا السمك كنخرجوه، شوفوه نتا طيب من داكشي رفيع
كنحاولوا داك الحامض ندوزو باش يتنسم به، وكنبداو في الدريساج ديالنا. هاد الصلاد كتجي رائعه ديال لي بلي. ممكن تضيفوا البوافغون والفلفل اللي عندكم، الخس. انا متوفر عندي غير البصله ومطيشه والربيع والزيتون، دونك درتهم كيجيو رائعين. والو العطريه ما درت والو، غير زيت الزيتون والملح وشويه الابزار فقط. وكنبداو في الدريساج ديال البلا ديالنا، كل ولا فاصون ديالو اللي كتعجبو، اي طريقه. المهم ان نفرشوا هاد لي بلي الاسفل، لان افون كنا كنفرشوا الخص، من بعد الخص ما تيتكالش ولا ما كيضيع. كنفضل انا هكا الزرع لانه كيتكال. وكنضيفوا حتى لي جونشوا لي سوطينا، كنضيفوهم. وكنضيفوا المرق ديال الحوت، كنضيفوهم الفوق. كنضيفوا داك لي زونشوا، لان هنا كما كتشوفوا اوليو باش نديروا هذاك الطون المعلب وداكشي، جو بريفير اننا هاد لي زونشوا صوتيناهم ونديروهم مع هاد الزرع، كيجيو من داكشي رفيع. كما قلنا بلا بغينا صحي، بعيد عن بلي صوص والعطريه والمعلبات وما جاورها، هكا كيجي طبيعي 100%. الدريساج كما قلت ديبون كل طريقته. طبق غني اوميغا 3 وخضر وزرع، فريمون كيستاهل تجربوه. ويا ريت تخليو ليا كومونتير، لان بصح نيت غادي تشكروني عليه. بلا امبيكابل. ومن بعد كنقدموه في التقديم، كنقدموه بلي صوص صوجا، وكنضيفوا بطاطس اللي تحمرات. كنزينوها انا، كنضيفها بهذه الطريقه، كتعجبني نضيفها هكا، كتجي زوينه حتى هي منسمه من داكشي رفيع. كما قلت البلا كيتقدم بلي صوص صوجا، سوا سكري وصالي، سا ديبون كلش كيبغي. صوص صوجا كيجي من داكشي رفيع. فوالا كما كتشوفوا البلا ديالنا، نتمنى يعجبكم، ويا ريت تجربوه، ما غاديش تندموا. اكثر من رائع. ونخليكم مع النهايه، ونتمنى نلقاكم في فيديو اخر، والى الملتقى ان شاء الله، والسلام عليكم.